السلام عليكم، ابدا تروح تراب كينغ، ريح كيما راك. فيديو جديد عليك اليوم على story اللي درتها. يلا، كيما على بالكم خاوتي، تراب كينغ دار واحد story وهضر على بعض المعثرات اللي راهم يعثروا في المجتمع ويفسدوا في البنات اللي راهم طالعين. نشوفوا هذا story مع بعضنا ونديروا réaction عليه. وعلى بالي يا تراب كينغ انت شغل نديروا عليك واحد ال réaction مليحه، وما تزعفش منه، ما تزعفش منه. واحد ال réaction خفيفة نديروها، اللي هي نهضروا على الهضرة اللي قلتها في story. راك فاهم، وحنا نقادروك ونحترموك ونحبوك وفاهم. هيا نبداو، يلا بسم الله. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. وعليكم السلام ورحمة الله يا تراب كينغ، ثاني انت تكون بخير. rapidement، شفت واحد الفيديو في تيك توك تاع واحد الانسان يسقسي في وحده عندها Eau des Roses وتبيع. عندها Eau des Roses وتبيع في الحوايج، الله يبارك ما شاء الله، من دون كاع les couleurs اللي في العالم واللي خدمت من الاودي رحتي درتيها rose. علاه تحبوا الشوفات؟ شوفوني انا عندي couleur rose نبان من البعيد، راهي وين المعصره الفلانية فايته عندها couleur rose. شتو؟ الحوايج. Bon، باش ما نعطيلهاش مصداقيه، ما اكيد ما تعطيلهاش مصداقية وما ديرلهاش publicité باطل، même انت بالدراهم ما تخدملهاش publicité، نعرفوك تراب كينغ. واش اسمها. صحيت، هاد الفيديو درتو باش بنات صغار ما يتنفلونساوش بيها. بنات صغار، ها اصبر، شوف، ها تتاثروا بهذونا. اذا كانت تاثروا بهذونا خلاص، ثم مسيح الدجال يجي يدير لكم كيما تتاثروا به، ما كان له يتعب، اقسم بالله. وبامثالها هكذا، شتا تتعوج وتزوخ دراهم ومنا وكروسه تاع مليار وكذا. Bon، البنات الصغار لاكو طالعين، لازم تفهموا بلي هاد ال genre كي تشوفوا الرجال دايرين بيها، عرفوا بلي ماشي يحبوها، حبوا كاين. احسن كلمة قالها تراب كينغ، وهذه انا كنت نقولها، قسما العظم كنت نقولها له. انت كان عندك مليون abonnés ولا كان عندك عدد كبير جدا من المتابعين واغلبيتهم رجال، هذوك ما همش حابين يتزوجوا بيك ولا راكي عجبتهم، non، هذون حابين يمارسوا معك علاقة حرام والعياذ بالله، علاقة غير شرعيه. اما ما يحبوكش على جال شكلك. اما الرجل الحقيقي ما يتبعكش على جال شكلك، يتبعك على جال الروح اللي فيك، ويتبعك على السترة تاعك والعفة تاعك والانوثة تاعك، parce que الراجل ما يحبش انه تكون المراة كيما نقولوا دايرين عليها الرجال ياسر وكذا. خلاص، باش تفهميها، ما هو زاد قالها لكم تراب كينغ normalement. فرق بين يحبك ولا حب دار بك لغرض جنسي. اللي يدوروا بها لغرض جنسي تسمى هي دمية جنسية او حيوان جنسي. او قال لك حيوان جنسي. انت ما كاينش حاجة واو، ما نش نهضر عليك شخصيا، non، نهضر عامه. انت مجرد فتاة يعني تعرضين جسمك والرجال ينظرون الى جسمك، لا ليس رجال وانما اشباه الرجال. على كل حال، فالرجال ما يتبعوش هذو الصوالح، فهمتوا؟ ماهيش انسان اللي زعما تقتدي به ولا تحب تولي كيما هو، كيف فاهم؟ parce que ما كاش حاجة غالية عند المراة كيما العفه. سبحان الله، كلمة عليها الكلام. ما كاينش حاجة غالية عند المراة كيما العفة وشرفها والحياء. عبالك المراة شغل اصلا ال charme تاعها المراة في الحياء، كي تكون تحشم، الحياء هو سر جمال المراه. المراة اللي ما تحشمش كيفها كيف الراجل، لا فرق بينهم، parce que الرجل معروف ايضا باخلاقه وجرأته وشجاعته وخوفه من الله وطاعة والديه، هذه اللي معروف بها الراجل. اما هذوك اللي يبدا يتبندى وما يصليش ويتبندى على امه وعلى بيو، طيح لهم رجله وبرا زعما، هذاك ماهوش راجل، هذاك لا ينتسب الى الرجال ابدا ابدا. اكمل سي تراب كينغ. العفة خير من الدراهم عند المراة. سمعيها من عنده، تسمعي الحاجة هذيك، بالك تقولي انا الحاجة اللي تعجبني في هذا الانسان انه malgré rappeur ويقول كلام سيء في الاغاني تاعو، ولكن الحمد لله ينصح الناس على الصلاة وانسان sportif وراجل بمعنى الكلمة كما رانا نشوفوا. على كل حال، مش بعض ال ربي يقدرك تراب كينغ. Impossible شوف فيهم واحد راجل. تصيب عريس بصح ما تصيبش راجل، impossible، parce que خرجت la mode هذيك تاع يتزوجوا بوحده كيما هذه ويجيب لها رجال يشوف حلالو، donc est-ce que نقاطعك في هذه الكلمة تراب كينغ. اغلبية les influenceuses ولا شي يقولوا لهم الله اعلم، المعثرات والعياذ بالله، تلقاش معاهم الرجال. صح تتزوج بواحد، تلقى عريس تتزوج به كذا، صح موش راجل، راك فاهم؟ ما يطولوش ويطلقوا. على كل حال، ويبداو انايا féminisme وتنوض ديك العقليه، non، هي سهلة باش تلقاي عريس ديوث او ليس رجل وذكر، ولكن صعيب انك تلقاي رجل، رجل بمعنى الكلمه. كي تقولي راجل اسمه فقط يخلع. راك فاهم؟ خوفه من الله وطاعة والديه، هذا هو الراجل اللي نعرفه انا. الله اعلم. donc انتيا من خلال هاد story راح تخيري est-ce que تكوني طفله حابين، طفله حابين يتزوجوا بها. الله ما قال ضمود. اغلبية هذول المعثرات تلقاهم يعرضوا الاجسام تاعهم والعياذ بالله باش يطيروا رجال الاعمال. هذاك رجل اعمال يقول لك انا نجيبها صح نتزوج بها زواج عرفي او صح ندير زواج، راك فاهم، ندير عرس وكاع، ولكن لاغراض جنسية والعياذ بالله، راك فاهم؟ ما يديرش صوالحها، يكمل معاها يكره ويليكيدي، وبعد تبدا تقول لك انا المراة حقرني الراجل وما قدرتش ومنا. non، انت اعرضتي جسمك وهنالك شاري للسلعه. هذه اللي راكم تشوفوا فيا واللي راكم تشوفوا في هذه المعثرات، زوج صوالح تتخيروا: يا تحبي تكوني انسانه تاع ليلة وفايتها، ولا تحبي تكوني انسانه تاع مدى الحياه، زوجه كريمة وعفيفه والزوجة صالحه الذي يتمناها الرجل، ام تحبي تكوني انسانه شهوانية لشهوته فقط، يعني جاريه. تخيري انت، تحبي تكوني جارية ولا تحبي تكوني زوجه صالحه وام لاولاد؟ كمل تربكي، كمل، قطعت. كملوا la story تاعنا parce que تلحق دقيقه. كمل كمل. هاد نساء تخلص عليهم، نحكي كاش تخلص عليك كي تبع هذيك الطريق، اختصر لك الفيلم. تخلص عليها كي تكبر تقول لك انا ما صبتش راجل، pourtant كنت دايرة حاله كي كنت صغيره، تما انا ما عندي الزهر. ماشي ما عندك الزهر، واحد راجل ما يجيكش، يجوك حلابين، يجوك بزاف، يجيك واحد. صح خاوتي، والله كيما نحكي لكم هذه القصة صارت لي انا بالضبط. كانت عجبتني واحدة جميلة ما شاء الله، صح civilisée وكذا منا، ولكن شغل ارتحت لها، عجبتني، طاحت لي على ال gusto، mais لقيت الحلابه دايرين بها ياسر، قسما عظما ضعفتها خلاص، وليت ما نقدرش نشوف فيها لانه الحلابه ياسر دايرين بيه، هذاك يحلب وهذاك يحلب، عرك فاهم، شغل يبدا يدوروا بها من ثم خلاص. انا اشد ما نكره الطفلة اللي طالقه روحها مع الرجالة وقد تهدر، واللي تجي تحكي معاه واللي تجي تطلق روحه معاه، اقر قر قر اقر قر قر. ami ما كانش ami في الدين الاسلام، ما كانش ami بين الرجل والمراة. non، تقولي لي عندي صديق، نعم، تطوال المدة من بعد توالفوا بعضاكم ومن بعد تكون بيناتكم صوالح جنسية والعياذ بالله. تقولي لي ما كانش صداقه بين المراة والرجل، كان زواج. هذه الدين تاعنا يقول لك كاين زواج، ما كان صداقه. ربي سبحانه كيحرم هذه الحاجة او عنده حكمه كيحرمها، ما حرمهاش قهاك. ديننا موش عبث. خلاص ها كمل تراب كينغ. بينيك ولا زوج 10 يعطيك دراهم مشي كاينين، بصح واحد راجل باش يديك للدار ويعطيك اسمو تردك يمات ولادو انسان راجل، لا، impossible يجيك، impossible، parce que الرجال ما يروحوش عند وحده، يروحوا لها بزاف. كثرة الرجال من حولك تفقدك أغلاهم. كثرة الرجال من حولك تفقدك أغلاهم، ديريها حلقة في أذنك. كملي كملي، أنا نهضر معاك انت ثاني، كمل. لا ايوه. راك فاهم؟ الرجال تاع الصح ما يحبوش la concurrence، même تعجبو مدام ماي في قلبه يشوف باللي بزاف ناس حابينها ما يجبد روحه. الراجل ما يديرش la concurrence مع الرجال على جال يحب طفله ماشي باينه. donc هادوما كي صح والله. يحطوا الرجل ما يحبش المرأة تبان في السوشيال ميديا ياسر وتعرض نفسها في السوشيال ميديا. بغض النظر، مانيش نهضر على جميع النساء، لكن هنالك نساء ساترين ارواحهم يقدموا في العلم ويفيدوا في الناس. نهضر على هذيك اللي ما عندها لا محتوى وتبين في روحها وخلاص وتلعب تاع انستغرام ياس وانايا وتبدا تطلق لي في سلوكي وتبين لي بلي راها عايشه bien. non، نعطيها لكم خاوتي، مثل ما كاينش اللي راه عايش bien. بحكم خبرتي انا راني نخدم في الانستغرام ونخدم في تيك توك، بصح الحمد لله عمري لا صورت راني في بلاصة bien وراني كذا، ولكن هذول يصوروا لكم دائما باللي راهم ملاح، راهم في les hôtels، راهم ياكلوا في الماكلة المليحه. هما كل يوم ياكلوا في العدس واللوبيا. هما ماهوش عاب العدس واللوبيا، ولكن علاه ما تصورلاش العدس واللوبيا وتشرب في الكازوز؟ علاه تصور لي دائما باللي في classe و salon de thé وكذا وكذا؟ تكذبوا على الناس، عايشين في الاوهام. هذو ناس عايشين في الاوهام خاوتي من الاخر. انهم في تيك توك ويجوهم les messages و les abonnés وكذا، يجيب لهم ربي حتحط روحها في position تاع هي هاي مريحه ويجوها بزاف رجال وتخير نعم من تتزوج. ديري في بالك بلي انا هذه لا لا، انت ما عجبتنيش، انت ما عندكش لحم، او انت ما عندكش corps شباب، انت ما عندك دراهم بزاف، انت ما عندكش كذا. لا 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 لا، لا. هذه ليست مرأة عفيفة، وكل هؤلاء اللي كنت تتكستي عليهم وتتخيري بيناتهم هذو ليسوا رجال، هذو ذكور. فالرجل. ما يحبش يكون مقارنة بينه وبين ذكر، ما يحبش يكون معناتها كيما نقولوا منافسه على جال فتاه. خلاص. راجل jamais يكون في وسطهم هذوك اللي تخيريهم، بس كثرة الرجال من حولك تفقدك أغلاهم. هذوك يعني تصيبي عريس في وسطهم، mais راجل impossible، parce que راجل ما يحطش روحه في موقف تاع طفلة تخير بينه وبين واحد اخرين. ما يحطش روحه الراجل في هذاك الموقف، même تكون طفلة عجباته. هادي باش نفهمك. دوك روما وريو لي طفلة ناجحة في les réseaux مزوجة براجل زعيم. وري، يلا وري لي كاش وحده ناجحة في السوشيال ميديا متزوجة بواحد صدق كفح. ياك رانا نشوفوا فيهم bon les filles راني مع زوجي طلقت، bon les filles راني مع كذا. ما يصلحش ذاك الزواج، ما كان هو زواج زوخ بركه. انا راني تزوجت ودرت ودرت. ما كانش وحده ناجحة في السوشيال ميديا ودير فيها هذوك الصوالح متزوجة بواحد راجل تراس. اعطيني، يلا نتحداك. كاين فرق ان تكوني اداه جنسية او تكوني زوجة صالحة. تتخيل يا تكوني أداة للشهوة فقط أو تكوني زوجة صالحة ويتزوجك راجل وتعيشي حياة رجولية مليئة بالهناء، مليئة بالخوف الله، مليئة بالأمان، مليئة بالسند. ولا تزوجي واحد ماهوش راجل ودايرك أداة جنسية فقط، يكمل بك يرميك. يعني انت واللي ياخذوا الكباري كيف كيف. هذه من الاخر، من الاخر، من الاخر، من الاخر. وانت تخيري. يا نصيحة مني لكم. انتهاء حلقتنا خوتي مع تراب كينغ. تراب كينغ، نشكرك على كل شيء. انت انسان ما شاء الله تهدر في الحق، واللي يهدر في الحق في وقتنا هذا يتاذى. تراب كينغ، نعطوك 9/10 لانك عجبتني، لانك انت انسان راك تحافظ على كيما نقولوا، malgré راك تطيح في الموسيقى تاعك، هذاك امر يخصك على كل حال بينك وبين ربي سبحانه وتعالى، ولكن تنطق في كلمة الحق مهما كانت مره، لانه كلمة الحق اللي انا نشوفوا فيها درك ما همش يقولوا فيها. المهم هم الفلوس فقط. وهذه نصيحة لكل influenceur، زعما influenceur ولي influenceur صح. انصح الجيل اللي راه طالع. انا ثاني راني انسان ندير سيئات، وبالك ندير في فيديوهات مش ملاح، كما نقولوا نحكي على كذا وكذا وكذا، ولكن الحمد لله رانا نحاولوا نطوروا من انفسنا ونحاولوا اننا نصلحوا الجيل، لانه جيل رانا نصلحوا فيه احنا باذن الله تعالى. هيا l'équipe، انتهاء الحلقة اليوم، وما تنساوش تقول لي في ال commentaire ال réaction جاي على من نهضروا. كل واحد يبعث لي على من نهضروا، على من نديروا sujet، وكل مرة نحكوا لنا جديد. خاوتي، رانا نتعلموا منكم. وما تنساش تهبط دير j'aime و commente وتفعل الجرس. لازم تفعل الجرس خاوتي، ما بقالناش ونوصلوا 200 K. يلا سو.